بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم 13 من المسير إن شاء الله، متجهين صوب قبلة الأحرار الإمام الحسين. مثل ما قاعد تشوفون، هذه الأجواء الصباحية. قلت اخاف ما اخذ، اخاف بصدمه. كان البسط انا قلت. شوكم. الحمد لله، طيب حبيبي كرار. راح ردود للحمام. حاليا إن شاء الله متجهين طريق الزوار. نتوكل. حاليا وصلنا الى طريق الزائرين الكرام، ما قاعد تشوفون الطريق مملوء بالزائرين. اللهم صل على محمد وال محمد. طريقين ان شاء الله صوب السماوة. فاطمة، طلع ابو فاضل استحى وطلع، ها صاح على امير المؤمنين. قهوة العربية الأصيلة. اللي يصورك ما تطيح، اللي يصورك ما تطيح، اللي يصورك ما تطيح. لا والله يمكن دلل عيونه طيب. وادر انت قدها يا قمر من وقفتك على القنطرة. السلام عليكم، يوم الله. الف هلا زوار. موفقين. كل هلا زوار. يعني كل شيء متوفر. دوام الله. ولا تنهضم وتغث هواتم لو صاحتك خويا بحلم قلها انا خادم، لو صاحتك خويا بحلم قول انا خادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وال محمد. نلتقي ويا احد الزوار القاصدين نحو ابي عبد الله الحسين. قواك الله اخي. الله يقويك حبيبي. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق والمرسلين. شكرا لله الذي قسم لنا زيارة أبي عبد الله الحسين، ونشكر إخواننا الخدام الذي قدموا الخدمات بكافة أنواعها، ونشكرهم على جهودهم ونسأل الله لهم التوفيق إن شاء الله تعالى. عشائر السماوة يقومون بخدمة الزائرين الكرام. تو حيلك بعد روح، ماجورين ماجورين ماجورين. اللهم صل على محمد وآل محمد. القهوة العربية الأصيلة. قواك الله حجي، شلونكم؟ ماجورين ان شاء الله. حارة رغم الحار. هاي العظيمة صير لها في صير لها خيمة، حسسها ما صارت يتيمة، كل ما تحن صير انت ابوها، صير لها في صير لها خيمة، هم الخدر هاي العظيمة، كل ما تحن صير انت ابوها، حسسها ما صارت يتيمة. اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا زيارة سيد تكليف. نزور كل من أوصانا بالزيارة والدعاء. الشارع النفق. نوصل ما حدنا ننزلكم. اي هذا اول ما توصلون يمكن. يكون حالي ما 13. بدنا نجازة، قعدنا هنا بدنا ساعة وين نسمعهم. التكتوك التكتوك. اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا القوات الأمنية الأبطال، جواهم الله. والله حيلك. من السيد من السيد. عليين وجبة الغداء. بيدك زين بيدك. ومسير. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله فيك. اسمعك. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا بعد استراحة الظهر ننطلق ونتوجه إلى مركز مدينة السماوة. كما قاعد تشوفون على طريق الزائرين ودرجة الحرارة العالية، وهذا الطفل اللي توزع معي. شكرا حبيبتي. مثل ما قاعد تشوفون هذه الأجواء، إن شاء الله مستمرين بالمسير. عنبة عنبة. اطلع عنبة عنبة. هاي الأطفال ثلاثة. قاعد يصور بيت عمي. قاعد يصور ولا يهمه. انت منشور؟ اي منشور. منشور لمشهور. مشكورين. ثوار مد ايديكم، رحمة لوالديكم مد ايديكم، خلونا بخدمتكم. والله العالم جدد مواكبة ما حد ياكل. قواكم الله. هلا بيهم، هلا بيهم. حاليا مركز مدينة السماوة. حياهم الله. اهلا وسهلا، حياهم الله. ربي من هدايا. لبن وصار لبن ورطب، وجبات خفيفة على طول الطريق في العصر، الدخان انواع الرطب. حاليا مركز مدينة السماوة، مثل ما قاعد تشوفون هذه الأجواء، خدمة مستمرة على طول الطريق، والأجواء زيارة يعني مستمرة للزائرين الكرام، لكن احنا في هذا الوقت طلعنا متأخرين، مثل ما قاعد تشوفون هذه الأجواء. الشمس بس اشر ليها توزيع وجبات القص على الزائرين الكرام. قد الكفالة والنعم، اختك يا ابويا مدللة، لو ظلمت هز النجم كثر لخيتك بالهلا، من للخيمة السلم، سوي القيامة بكربلة، سوي القيامة. الله يوفقهم ويزيد عليهم إن شاء الله، ما قصروا على طول الطريق.